أنا فقدت أخوتي. نعم. وفقدت أغلى أخ يعني قريب مني، ورثيته، عندي مرثية عن الأخ. نعم. إيه، فإذا تحبون أقرأ شيء منها. نعم، نسمعها. ما أريد أحزنكم يعني، هو على كل حال أقرأ منها أبيات. احنا حزنانين من قاعنا أستاذ عريان. عسى الله يبعد عنكم الحزن. أقول: ضميرك مو صغيرك للوطن شدك، رعاك الله اش كثر كان الوطن ودك، تلوح للشمس خل توقف بحدك، تراها ما علت بقدك، واطبج نبض جرحك ويرفي في القاع، واخذ اسرارها واحكي لها اللي عندك، لا طلقت مرة وصاحت بتالي الليل، ولا هزت مهد هم الولد بعدك، يا لعب الطفولة ويا حلم صبيان، ويا ما ينشفى وللجذع شيردك، عفاني شلون اكابر وانت ضي العين، ويدي على التراب برهدنا توسدك، يا خيالها ودنق عليها بزود، لا هديتها ولا ارادت تهدك، مهي طبع المنايا بذمة الطيبين، مهي طبع المنايا بذمة الطيبين، وانت رسومها من اول مهد عندك، يا خيالها ودنق عليها بزود، لا هديتها ولا ارادت تهدك. الى اخر القصيدة. الله الله عليك، كلمات رائعة، أكثر من رائعة وحزينة في نفس الوقت. و يعني احنا شخصيتنا بطبعنا الشخصية العراقية بكثر المآسي اللي مرت بينا دائما شخصيتنا بهذا الجانب.